بلا ما نخير une seule question باش نريبوندي عليها. Y avait beaucoup de questions على la marque de maquillage تاعي، وين نلقاها، وين تلقاوها. شوفوا، قدرنا انا وصوفيا بيوتي انه يعني نقدروا نوفروها لكم في معظم الولايات. احنا ماذا بينا كامل les 50 ولاية يكونوا كاينين. قلت لكم نتوما vous demandez les cosmétiques، les magasins de cosmétiques اللي تعرفوهم، دومونديوهم، قولوا لهم بلي voilà رانا حابين la marque de maquillage تاع منال الحدلي، صوفيا بيوتي منال الحدلي. كيما par exemple هنا في Alger تلقاو عند شاتو ميك اب، تلقاو aussi في بليده عند بريستيج ماكياج، في شرشال راهو كاين، في شرشال كاين، سقساوني بزاف على شرشال. ال magasin اللي تلقاوها في شرشال عند اسمو بلال، ماما نبيل، mais اسمو ال magasin اسمو اللي قدام باب الغرب. Voilà، ناس شرشال اللي سقساوني بزاف بزاف سقساوني، كاين un grand magasin de cosmétiques في شرشال قدام باب الغرب.